وتعالى. نعم. الله. رد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. نعم. الله. وأورثكم أرضهم. نعم. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم. نعم. وقذف في قلوبهم الرعب. اللهم اغزف في قلوبهم الرعب يا رب. وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله سبحانه، سبحان القادر. نعم الله.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. الله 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 الله، الله يفتح عليك. نعم. وأورثكم أرضهم وديارهم سبحانه وتعالى. يا أيها النبي اللهم صل عليه. يا
صالحا نؤته
نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء يا